السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا مزيانين ان شاء الله، بالصحة والسلامه. كي دايرين مع هذا الصهد؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ ايوا المهم المتتبعين ديالي، سمحوا لي شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو، على ظروف كانت عندي شي شغال راكم عارفين. ايوا ما كنتش كنصور كاع، ما لحقتش باش نصور. ايوا دابا المتتبعين ان شاء الله غنولي معكم ان شاء الله الفيديوهات ان شاء الله. كنتمنىكم تتابعوا لي الفيديوهات ديالي وتلايكيو لي الفيديوهات. الله يسر لكم والله يفتح عليكم ومرحبا بالجميع. راني غسلت شوية الزرع، ها انتم راني في العروبيه، راني غسلت الزرع تبارك الله يا ربي. ها انتم شفتوا الزرع وفيه الشعير، هذا نقيوه. انتم الزرع تبارك الله راني غسلته، ها هو غسلت خنشه كبيرة ديال الزرع وراني حاطاها دابا غير الليل عاد غسلتها، راني حاطاها هنايا في هاد البليصه هذه فيها الغريسات. ها انتم واخا الصيف، سمعوا سمعوا هادو كيغوتوا. ها انتم واخا الصيف دريجات فيهم، ها دريجات ديال الفوق، ها انتم فيهم الغريس. ها انتم البنات هانتوما راه كاين منظر زوين واخا الصيف، كاينه الخضوريه حق الله. ايوا هذا هو الزرع ديالنا مع هاد الغريسات البنات. هانتوما راني ناشره هنايا تبارك الله، الصلاة على النبي، مع الغريس الاقامة كلشي كاين هنايا. هانتوما هذه المخينزه البنات، هذه المخينزه ديال السخانه. هذا البنات راه الكرافس. ايوا ندير لكم الزريعه ديالنا، راني وصلت الزرع راني عاجنه الخبز كنطيب الغدا. ها نتوما راني عند الوالده، ها نتوما سمعوا البخاخش ديال الصيف كيبقاو ما كيسكتوش بهاد الخصوص بالنهار. دابا راه تكون شي 11 هادي البنات باش كيغوتوا الطويلات. ايوا هو هذا الفيديو ديالي البنات، والله يسر لكم والله يفتح عليكم. ايوا سمحوا لي شحال هادي ما شاركت معكم شي حاجة، وكنتمنىكم تعاونوني في هذه القناة غير باللايكات، واللي يتفرج في الفيديو يكملوا. الله يسر لكم باش نحقق الشروط لهذه القناة، راه مازال ما كنتخلصش منها. الله يفتحها عليكم، اللي تفرج في فيديو تا يكملوا، الله يسر لكم. اللي بغى اللي ما بغاش على خاطره. يلا البنات دابا ان شاء الله باذن الله نشارك معكم خبيزه، عاود رانا عاجنه الخبز. ياكم البنات راني حنا عاجنين الخبز، ها نتوما كنخبزها، ها هي الخبيزه تبارك الله ديال الدار، خبز كبيرة. ها نتوما ايوا راه دير الغدا، راه دير الغدا ديالنا كيطيب. ايوا راني كنغسل المعينات، هانتوما هادشي ديال الميكاب جافيل وهذا، والزرع راه كينشف. شوفوا الخبيزه حنا راني كنخبزها في هذا الفران، هذا خبيزه تبارك الله كبيرة. هانتوما راني حيدت الخوان ديال البنات صبنتهم من الكوزينة. ايوا ها الخبيزه يا البنات وجدات تبارك الله، وصلت على النبي. شوفوا الخبيزه، ها نتوما ها نتوما الخبيزه ديال الزرع كتشهي. شوفوا تبارك الله الخبز، ها نتوما كيمحمره من هنا ومن هنا. ها نتوما الخبيزه، شوفوا الصلاة على النبي، شوفوا الخبز كي داير البنات، ها شوفوا تبارك الله. وهذه هي الخبيزه راني طيبتها عاد دابا، راهي مازال كنخبزها البنات. نتوما تبارك الله والصلاة على النبي. ها هي الخبيزه ديال الزرع البنات. ها نتوما مغرسها فوق لابابو، شوفوا تبارك الله الخبزة ديال الزرع مازال عندي في الفران. ها هي البنات مازال عندي كنطيب في الفران. حتى عندي الخبز تبارك الله، شوف الخبز كي جاي مازال. هنا البنات راه عندنا الغدا ديالنا كيطيب تبارك الله، الصلاة على النبي. ها نتوما غنقص شوية البوطه حقاش كطيب بزاف المريقه. هذه البنات الفلفله، ها نتوما الفلفله شويتها، ها هي هاي شويتها ومخضره بها الدجاج هي والبطاطا. ها نتوما البطاطا، ها هي الفلفله درناها مع الدجاج والبطاطا. دابا راه كتشحر، ها هو الدجاج نتوما كتجي واحد المريقه يا البنات، والبصله والمطيشه كتجي واحد المريقه خفيفة فنه، جربوها. وكاين الفلفله شويوها لكم البنات، الفلفله شويوها وديروا الدجاج يتشحر واحد شوية، يطيب واحد نص طياب، وقطعوا معاه البطاطا والفلفله، ولا غير الفلفله بوحدها اللي بغا غير البصله والفلفله كتجي زوينة. درت شوية بطاطا للدراري، دابا غير كنشحر هكا غنتغداو ان شاء الله باذن الله. ايوا هذا هو الغدا ديالنا البنات. غنزيد شوية الملحة، جاني مسوس، سمحوا لي نهز المليحه. جاني ناقص شوية ملحة، نزيد شوية المليحه البنات. جربوا هاد الطويجين البنات، جربوا تشوفي ديال الفلفله الدجاج ولا اللحيمه، حتى اللحيمه كتجي معها الفلفله هكا مخضره حتى مع اللحيمه. دابا غادي نمشي نشوف الخبز. هانتوما كنديكم معايا، كاين غاجري السطيل كنت كنسيق، هادي الخبيزه البنات راها وجدات. شوفوا تبارك الله الخبز، شوفوا تبارك الله الخبز قداش. بقات لي واحد الخبيزه نمشي نخبزها البنات، نمشي نحطها وغنمشي. هانتوما البنات صافي الغدا راه وجدنا الغدا. هانتوما غادي نطفي البوطه مع هاد المزيوده هادي. ايوا جربوا هاد الخضرة البنات، والله الا كتجي زوينة. وعاود كل واحد شنو كيدير. عرفتي فلفله شدوها شويوها وقشروها ورميوها صحيحه ولا قطعوها طريفات مع الدجاج ولا مع اللحيمه. اللي بغى يخلط بطاطا يخلطها ماشي مشكل، اللي ما بغاش ما يديرهاش. انا درت بطاطا للدراري وكتجي الخضيره ديالها خفيفة زوينة. هذه هي غداتنا. والخبز خلاص البنات، ها هي حقاش حيت الخواميه البنات صبنتهم. ايوا داكشي علاش باش كلشي كيبان من تحت لابابو ماشي مشكل. نمشي نجيب الخبز. يلاه البنات ها الخبز ديالنا وجد تبارك الله، راني عجبت الخير ديال الخبز هانتوما. وهذه الخبيزه. ودابا البنات غنحطوا الغديوه ديالنا. شوفوا الخبز تبارك الله، الصلاة على النبي، الخبز ديال الزرع زوين البنات، راه عجن تبارك الله. 3 6 9 ديال الخبزات تبارك الله. هانتوما 9 تبارك الله ديال الخبزات اللي عجنت. هاينه اختي هاينه، شفتوا هانتوما 9 تبارك الله اللي عجن ديال الخبز، وكل خبزه قدها قداش. هانتوما دابا ها الخبز 3 البنات. يلا بالسلامة عليكم.